ما بتتعمل شيء ما بتتعمل شيء يا جماعه يا استاذ عادل كل يوم ما بتتعمل شيء انت مش عايز تسمعنا ليه كل يوم مندا كل يوم سبت احنا لا ما فيش سبت يقول لك قول لي هقول ايه هقول ايه الميه اللي انت مسمينا يقول لك انا مؤسس مؤسس ايه يا جماعه ثانيه واحده ابوي اتكلم اسمع منه ابوي اتكلم اسمعوا بيقول لك اتفاعل الاول اسمعوا يا جماعه يا جماعه بقى حاجه بروح لا ما بظبطش ايوه نقعد يا فندم احنا الناس ما بتسمعش ما جاش احنا دافعين احنا دافعين ما جاش قاعد انتوا حالكم اللي طلعتونا بره هو كان واقف